في مثل بقول اللي فيك مبخون، ولأننا كلنا أهل شاركوا معنا بحملة فزعة أهل لترميم منازل الفقراء. كونوا جزء من الحملة. فزعة أهل، كلنا أهل.